السلام عليكم احلى متتبعين، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد على القناه. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. بمناسبه تحضيرات رمضان جبت لكم مركز الحامض اللي كنحتاجوه نديرو به عصير ديال الحامض في رمضان. كيجينا ساهل، كنحطوه في الفريكو او الكونجيلاتور، كيجينا ساهل باش نوجدوه في اخر لحظه يمكن لينا نصايبوا عصير الحامض. كما كتشوفوا هنا راه خديت انا واحد الكميه، خديت 4 كيلو ديال الحامض. كتحط لك واحد الكميه كثيره، ولكن مازال غادي نزيد منه، خصوصا دابا الحامض انه موجود وبواحد الثمن اللي رخيص. يعني ماشي غتحتاجوه، يعني بقى لكم واحد المده طويله، خصوصا في الصيف راه كيتحتاج بزاف. كما كتشوفوا هنا راه بديت كنحك الحامض ديالي، كنديرو غير داك القشره الصفراء الفوقانيه، ما كنوصلوش للابيض باش ما كيعطيناش المروره. كنبداو نحكو غير بشويه بشويه، واخا رغم انه راه كيشاد الوقت و يعني ماشي سهل باش تحكي 4 كيلو. كنصبروا صافي يعني حكيتها كلها ومن بعد نرجع معكم. سألت ماما ما الخبر، أين اختفى كل البشر؟ ترى سأبقى دون رفقة. ردت يا إنسان الشر، ردت يا إنسان الشر، ردت يا إنسان الشر. مثل الحكان ديال قشرة الحامض كلها ديالي. انا خديت قالب ديال السكر، يعني 4 كيلو ديال الحامض كندير فيهم قالب ديال السكر، ولا نديرو 2 كيلو ديال سنيده. اذا درتو 4 كيلو د الحامض ديروا اما 2 كيلو د سنيده ولا قالب ديال السكر، ومن الاحسن كيعجبني انا بالقالب ديال السكر. ولا درتو 2 كيلو د الحامض كديروا كيلو د سنيده. نتمنى يكون العبار واضح لكم. كما كتشوفوا هنا بعد ما حطيت السكر صافي غنقسم الحامض ديالي وغادي نبدا نعصرو، وغادي نكب على السكر تنسالي الكميه اللي عندي. إنسان الفاق ردت يا إنسان الفاق، ردت يا إنسان الفاق. ولن ينسان الله وسيغنينا به عن سواه، فلا نطلب إلا إياه. لن ينسانا الله، لن ينسانا الله، سيغنينا به عن سواه، فلا نطلب إلا إياه. لن ينسانا الله. والآن أعين الأطفال على الكعبة، وفي القلب سؤال في بيت الله متى اللقاء؟ قلت ينسانا الداء، قلت هنا من بعد ما ساليت الكميه ديال الحامض اللي عندي كلها عصرتها، وهانتوما كنبداو نحركوا السكر. الحامض اللي عصرناه كاين اللي كيبغي يحتفظ بداك القشور بحال هكاك ديال الحامض يديروهم مع الدجاج، وهذا يمكن ليه، يعني اللي بغى يحتفظ بهم يديرهم في شي باطه ولا يديرهم في شي بلاستيكات ويديرهم في الفريغو. انا صافي لحتهم، يعني ما خليتهمش مع الفريغو بالسربه كيعمر. كما كتشوفوا راني غطيته وحطيته جانبا، غادي نخليوه ليله كامله يبات. كما كتشوفوا هنا راه هنا غدا في الصباح راه مشيت نشوفو كنلقى مازال السكر ما دابش. يعني انا في الليل حتى بغيت تقريبا الناس هضرت معكم مع ديك 4 كل ساعه حتى شي 12 ليونه كل مره. فوقاش ما درت الكوزينه كنحرك واحد شويه وعاوتاني كنعاود نغطي عليه. ملي فقت الصباح قلت غادي نشوف واش داب، لقيت السكر مازال ما دابش. انا خليته 2 ليلات، ليله هذيك ولا غدا، يعني راه ما كيوقع ليه حتى شي حاجه، غير برا على الثلاجه فوق البوطاجي مع الحال بارد. هنا راه النهار الثاني، النهار الثاني هنا راني غتلقاو السكر داب كما كتشوفوا هانتوما. كيتبدل ليه حتى اللون، كيولي معسل. الا درتو سنيده راه غتخليوه ليله وحده راه غادي يذوب صافي. وهنا غادي ناخذ الصفايه وغادي نصفيه، ضروري غنصفيو على حسب داك القشور ديال اللي حكينا ديال الحامض. سألت ماما ما الخبر، أين اختفى كل البشر؟ ترى سأبقى دون رفقة. ردت يا إنسان الشر، ردت يا إنسان الشر، ردت يا إنسان الشر. لن ينسانا الله، سيأتينا من الغيب أحلام.
بعد ما صفيت وبقاو لي غير داك القشور الفوق وكيكونوا صفيتهم مزيان، غادي نديرهم في واحد الباطه. غادي تبقاو تحتاجوهم بحال هكا درتو كيكه كتنسموا بهم اي حاجه بغيتو. حتى العصير هذا اللي كنتو غتطحنوه مع البنان يمكن لكم حتى هو تزيد واحد شويه منهم يعطي واحد النكهه. وغادي نحط المركز ديالي حتى هو في الباطات. اللي بغى يديرو في مويكات يديروا مثلا كتاخدي كاس ديال العنبه كتعبريه بالكاس العنبه. كاس العنبه راه كيعطي يطرو ديال العصير، يعني كتزيديه يطرو ديال الماء، كيبقى على حسب الختوريه كل واحد وشنو بغا، ولكن انا كندير دائما كاس العنبه في يطرو ديال الماء. انا غنديروه في الباطاط حسن، راه ما كيجمدش هو في الفريغو، واخا كتحطوه في الفريغو ما كيجمدش. قلت لك كما قلت لكم انا رزتو هنا غير شويه الماء في الكاس غادي نوريه لكم. ولكن نتوما بغيتو تطحنوا معاه الفريز في رمضان مثلا، بغيتو تطحنوا معاه هذا البنان، مع البنان كيجي زوين بزاف. وهذا الشيء اللي كاين هنا راه درت غير واحد قولوا 2 معلقات كبار ساعه جاني خفيف، عاد زدتو عاوتاني شويه كيجي صراحه غزال البنات. ما كتزيدوا لا سنيده لا والو حيت هو راه حلو. ونتمنى انه يعجبكم وتجربوه وينفعكم في رمضان ان شاء الله. ومبروك عواشركم وشكرا لكم على حسن التتبع. الى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله. لن ينسانا الله، لن ينسانا الله، سيؤتينا من الغيب أحلاه فينسينا ما قاسيناه. لن ينسانا الله. لما وجدت نصف قلبي سألت الغد ماذا يخبي، ما بعد العسر يسر والقيمة توصف. ردت ينسانا الفاق، ردت ينسانا الفاق، ردت ينسانا الفاق، ردت ينسانا الفاق. ولن ينسانا الله وسيغنينا به عن سواه، فلا نطلب إلا